Hello my dear students in our new episode of biology program for the third secondary grade. اهلا بيكم ابنائنا وبناتنا طلاب وطالبات الثانويه العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. احنا النهارده الحقيقه هنعمل ريفيجن، يعني جنرال ريفيجن على البايو اللي حضراتكم درستوه. هيبقى الحلقه تقريبا ساعه، هيبقى فيها حوالي 45 سؤال. 45 سؤال دول هيجوا لك في ان شاء الله في الامتحان 45 سؤال بس لمده 3 ساعات. احنا الحقيقه هنعملهم في ساعه واحده بس، فهنقلل بس وقت الاجابه. طبعا السؤال العادي اللي حضراتكم نعرفه خلاص ده عادي، ده بتاعنا. السؤال اللي مش بتاعنا او اللي دمه تقيل شويه نكتبه ونشوف المشكله فين، ليه ده ما تجاوبش او ليه ما بقاش سهل. لما كل الاسئله بتاعتي تبقى بتاعتي يعني تبقى سهله خلاص ما عنديش مشكله في اي سؤال، مجرد ما ابص على السؤال خلاص انا عارف الفكره بتاعته ايه، خلاص كده يبقى احنا كده. نمبر 3 ريبس اند ستيرنم، نمبر 4 فيرتبرا، نمبر 5 pelvic girdles. وبعدين بيقول لحضرتك كان السؤال اصلا على الاكزيال سكيلتون كونتين مين في دول؟ 1 2 3 5 1 3 4 1 4 5 2 5. كأني عايز اقول لك السؤال اللي بعده بيقول له رايت ذا سايت اند فانكشن بيوبيلز. فانكشن ليها تو فانكشنز، انت فاكر واحد؟ اقول لحضرتك ان الريست بونز دول او الكاربلز دول 8 بونز ان 2 روز، دول موجودين في الريست. شوف السؤال نمبر 5 بيقول لي ايه؟ بيقول لي choose the correct answer. Study the diagram below which indicates a surgical operation for contraception. خلي بالك كده نركز هنا، ادي الكونتراسبشن هنا، ادي السيرجيكال اوبريشن حصلت هنا، عمل كات للفالوبيان تيوب او الاوفيدكت هنا وهنا. فبيقول لحضرتك all the following are result of the operation except. خلي بالك من except كويس قوي، السؤال اللي فيه except واللي فيه is not واللي فيه الحاجات الاكسبشنات دي نخلي بالنا منها. نمبر A بيقول لك it prevent the fertilization، وبعدين it استراديول هرمون. طبعا لما اعمل كات هنا اهو في 3 حاجات هيحصلوا. موريلا، ما هو الموريلا دي لازم تبقى جوه هنا، تبقى في اليوتريس عشان تبقى موريلا، تبقى اوصل هنا. وطبعا اصلا مش هيبقى في fertilization كمان. لما يقول لي it prevent the او it's not affect the secretion of estrogen استراديول او استروجين. طبعا الهرمون بيطلع من الاوفري، طبعا ملوش علاقه بالحدوته بتاعت الفالوبيان تيوب. question number 6 بيقول لنا give scientific term. Unmovable joints connect the bones of the skull together through its serrated tips. فاكر الاموفابل جوينت ده اسمها ايه؟ الجوينتس ديت اسمها fibrous joints. طيب شوف question number 7. explain without drawing the structure of the human vertebra. العادي ان انت بتذاكر ترسم فيرتبرا حلوه قوي وبتعمل ليبلز عليها، حاجه هايله جدا، لكن السؤال هنا مش عايز الدروينج الحقيقه، عايز explain without drawing. فاخد بالي بقى، طب انا هقدر اشرحها من غير ما ارسمها واقولها ازاي؟ الاجابه اهي. it is formed of an anterior thick part called the centrum. The centrum is attached laterally يعني at the 2 lateral sides with the 2 transverse process. The centrum is attached posteriorly with the bony ring called the spiral ring or neural ring. The spinal ring carries the bony process directed downwards called neural spine. The neural ring surrounds the neural canal in which the spinal cord extended to be protected. طيب يبقى اخد بالي، هو لما حبينا نعمل explaining للstructure of the human vertebra اتكلمنا عن الانتيريور ثيك بارت، ده السنتروم، ده السنتروم بتاع الفرتبرا نفسها. طب والسنتروم لاترالي بتوصل بايه؟ بالتو ترانسفيرس بروسيس. طب وبوستيريورلي متوصل بايه؟ ده متوصل بالسباينال رينج او النيورال رينج. طب والسباينال رينج دي شايله السباين اللي هي النيورال سباين، وبيقول لك كمان النيورال رينج دي حواليها النيورال ارك او دي الكانال اللي through which the spinal cord extended to be protected. يبقى اخد بالي مش المفروض ان انا ارسم فيرتبرا بس، ما انا اعرف اقولها لو انا مش عايز ارسمها. السؤال اللي نمبر 8 بيقول لي mention the site and the function for cruciate ligaments. عايز السايت بتاع الكروشيت ليجامنتس، فاكرينه كان فين؟ وعايز الفانكشن بتاع الكروشيت ليجامنتس. طيب السايت in the knee joint خلاص كده خلصنا منها. طب نيجي الفانكشن. It links the bones with each other at the knee joints.
determine the movement of the knee joints in one direction، لأن الليجامنتس طبعا هي اللي بتعمل determination للdirection of the joint. فهنا أنا محتاج السايت الني جوينت، لكن كمان الفانكشن بتاعتي محتاج أتكلم عن النقطتين دول. النقطة دي specific للكروشيت ليجامنت، النقطة الثانية أي ليجامنت بتعمل determine the movement of the joint. Question number 9 gives a scientific term. Aggregation of immune cells spread to mucous membrane lining the small intestine. دي ما بتتنسيش، ده سؤال ما ينفعش يتنسي، سؤال مشهور جدا جدا. الكلمة بتاعته مش متكررة خالص، اسمها باير باتشز. يبقى باير باتشز دي الباتشز اللي احنا شايفينها دي اللي موجودة اصلا في الميوكس membrane lining the small intestine، واحنا قلنا انها have an immunization function or protect the body against the microbes which may get inside the small intestine. Question number 9 number 10 بيقول لك choose the correct answer. Set the diagram below which indicate the relation between two hormones during pregnancy until birth. بص كده، اللي اخد بالي دايما في الدياجرام اخد بالي ان هو عامل ريليشن بين ايه وايه. ده عامل ريليشن بين الهرمون اللي هو بيتكلم عنه او الهرمونز اللي بيتكلم عنها، الكونسنتريشن بتاعها اهو اللي هو من 200 400 وانت ماشي كده لغايه 800، وبعدين مدي لحضرتك هنا دي تايمز بير ايه؟ بير ويكس، دي مش بير دايز. فبير ويكس يبقى خلي بالي ده بيتكلم بالاسبوع. طيب يبقى هنا بيقول لحضرتك ان الهرمون اكس طبعا المفروض دي تبقى الهرمون اكس والهرمون واي. طبعا هنا لو احنا كنا عاملين على ده اكس وده واي كانت هتبقى الاجابه بتاعتي ان الهرمون اكس ده اللي هو البروجستيرون والهرمون واي هو البرولاكتين. يبقى هنا البرولاكتين، يبقى هنا انا محتاج الاجابه تبقى نمبر دي. طب شوف السؤال اللي بعده برضه choose the correct answer. بيقول study the diagram below which indicate the type of human twins. بيقول لحضرتك جايب لحضرتك توينز كده في دياجرام، بقول لحضرتك دي طبعا بلاسينتا، وخلي بالك دي كومن بلاسينتا، وده الامينيون حضرتك شايف، وبعدين هنا الكوريون طبعا الكوريون الخارجي والامينيون اللي جوه. الامينيون ده اللي هو اللي جوه، ده طبعا الامنيوتيك فلويد اللي جوه الامبريوساك هنا وهنا. طب هنا بيقول لحضرتك ان ايه الامينيون اللي هنا والبلاسينتا، هي البلاسينتا دي كومن بلاسينتا ولا اندبندنت بلاسينتا؟ لا دي بلاسينتا واحده تبقى كومن بلاسينتا، يبقى انا مش هتكلم في الاثنين الاخرانيين دول، البلاسينتا كومن. طب هاجي بقى للامينيون، الامينيون هنا اندبندنت، يعني الانر ممبرين او الامبريوساك ده كل واحد ليه الاون امبريوساك بتاعه، ولا هما الاثنين في امبريوساك واحد؟ لا ده كل واحد في الامبريوساك بتاعه. يبقى هنا الامينيون ده اندبندنت، لكن البلاسينتا كومن بلاسينتا. طبعا لما تبقى كومن بلاسينتا يبقى دول ايدنتيكال توينز اور مونو زايجوتيك توينز. السؤال اللي بعده choose the correct answer. بيقول لك in male mammals excretory and reproductive system share dots: the prostate gland, the urethra, the seminal vesicle, the vas deferens. بقول لحضرتك عند الميل ماملز الاكسكريتوري والريبرودكتيف سيستم شير ان ايه، يعني هم مشتركين في ايه في دول؟ في البروستات جلاند ولا؟ وخلي بالك بيتكلم عن الميل ماملز. طيب وهنا عايز اكسكريتوري وعايز ريبرودكتيف سيستم، هيشتركوا فين؟ هيشتركوا في البروستات جلاند ولا اليوريثرا ولا السيمينال فيسكلز ولا الفاس ديفرنس؟ طبعا الاجابه الاثنين في اليورينوجينيتال داكت اللي هنا بنقول عليها يوريثرا. خلاص، عشان كده بيعتبروا الميل ريبرودكتيف سيستم less developed than the female reproductive system according to the evolution. شو السؤال اللي بعده؟ question 13 بيقول لك mention the site and the function of gastrocnemius muscle. تقول انا عارف الجاستروكنيميوس ماسل دي وبتكلم عنها في الاكيليس تندون، احنا عايزين سايت وعايزين فانكشن ليها. نعرف نقول السايت بتاعها ايه ونعرف نقول الفانكشن بتاعها ايه. طيب بص كده معايا، السايت بتاعها pins lower leg at knee، يبقى دي بتوصل اللور ليج بالني، وده السايت بتاع الجاستروكنيميوس ماسل. طب الفانكشن بتاعتها it has the ability to contract and relax to move the food، يبقى هي اللي بتحرك الفود
طبعا عن طريق الاكيليز تندون اللي بتوصل بين الجاستريكوكينيميوس ماسل وبين الهيل بون. طيب نشوف كويستشن اللي بعده. كويستشن 14 بيقول لي give reason for if the corpus luteum degenerates in what happens sorry if the corpus luteum degenerates at the 4th month ايه اللي يجرى؟ طبعا هو corpus luteum degenerates at the 4th month عموما لان بتبقى فيه بلاسينتا، يبقى لازم الاجابه تبقى ايه؟ nothing because the placenta grow and secrete the progesterone hormone. طبعا احنا نخلي بالنا بس ان الكوربس لوتيم ده ليه احتمالين. الكوربس لوتيم ده كان ايه؟ ده كان جرافيوم فوليكل وكانت جواه السكندري اوسايت. بمجرد ما تخرج يحصل ان البيتيوتري جلاند تعمل سكريت LH هرمون اور ليوتينايزنج هرمون that stimulate the gravium follicle to release the mature ova and change into corpus luteum. طب الكوربس لوتيم هنا هيعمل ايه؟ هيعمل سكريشن اوف بروجستيرون هرمون وعينه على الاوفم او السكندري اوسايت اللي خرجت منه. طب السكندري اوسايت دي لو حصل لها فيرتلايزيشن وحصل ان بقى في امبريو في الحاله دي يحصل جروس للكوربس لوتيم until reach the maximum growth at the 3rd month and degenerates at the 4th month. degenerates at the 4th month يعني مفيش بروجستيرون، يعني يحصل ابورشن. لا، ما هو في الفورث مانث هنا يكون حصل ان البلاسينتا از فورمد، والبلاسينتا هنا اللي تبقى مسؤوله عن انها تبدا تعمل البروجستيرون هرمون. يبقى انا مش محتاج الكوربس لوتيم هنا، في الكوربس لوتيم يحصل له ديجنريشن، علشان الكوربس لوتيم خلي بالك ده جوه الاوفري. يعني لما يكبر الكوربس لوتيم بيتضخم الاوفر، بيكبر الاوفري. طب هيفضل يكبر 9 شهور؟ لا مش ممكن. يبقى علشان كده هنا خلاص الدور بتاع الكوربس ليوتيم هتقوم بيه البلاسينتا، ويبدا يحصل ديجنريشن للكوربس ليوتيم، وتبدا البلاسينتا هي اللي تقوم بالدور ده. طب لو الاوفم از نوت فيرتلايزد يبقى هنا ذا كوربس ليوتيم ديجنريتس اند ذا منستريويشن سايكل ستارت اجين. كانه مفيش كوربس ليوتيم يبقى معنى كده مفيش بروجستيرون، يبقى هنا هيبدا بروجستيرون يقل في البلاد، فتبدا البيتيوتري جلاند تعمل FSH هرمون جديد وهكذا. شوف السؤال اللي بعده كده. سؤال نمبر 15 بيقول لك حضرتك What's the achievement of each scientist؟ هيرش اند تشيس، فرانكلين. فاكر هيرش اند تشيس عمل ايه؟ وفرانكلين عملت ايه؟ السؤال ده سؤال سهل وبسيط، ومش بنقول لك اشرح الاكسبيرمنتس ولا حاجه، لكن هنا نقول له هيرش اند تشيس دي provides the DNA is the genetic material of the bacteriophage by using the radioactive phosphorus and radioactive sulfur. لكن فرانكلين هنا describes the structure of DNA by X-ray diffraction. يبقى هنا فرانكلين دي عملت ايمج. افكر حضرتك بس بالهيرش اند تشيس اكسبيرمنت، وفكر حضرتك بفرانكلين بسرعه قوي. هيرش اند تشيس اكسبيرمنت عملوا ايه؟ دي يعني label the virus or the bacteriophage by the DNA containing radioactive phosphorus and protein of the virus containing radioactive sulfur. Allow the virus to infect the bacterium cell or inject the genetic material inside the bacterium cell. طب ايه اللي يجرى؟ هنا لقوا most of the radioactive phosphorus that get in the structure of DNA get inside the bacterium cell, but little or less than 3% of the radioactive phosphorus get inside the bacterium cell that act as evidence to prove that the DNA is genetic material. لكن مدام فرانكلين عملت image by using the X-ray diffraction, the image of purified sample of DNA that indicate 4 points. 4 points دي كانوا بيقولوا ايه؟ بيقولوا ان الدي ان ايه ده in the form of spiral or helix. قالت لي ان الشوجر and phosphate outside as the nitrogenous base is perpendicular inside. قالت لي كمان ان the diameter of the image that indicates that the DNA consists of more than single strand. ما كانتش عارفه ان هو دبل، لكن هو مش سنجل يعني، لكن واتسون اند كريك اللي حددوا ان هو دبل ستراند طبعا على طول. طب السؤال اللي بعده كده بيقول لنا choose the correct answer. The axial skeleton contain skull arm. طبعا احنا جاوبنا السؤال ده من شويه، فنشوف السؤال اللي بعده. The structure that connect the femur with the fibula is dots. عايز تركز كويس قوي في السؤال ده. The structure that connect femur with the fibula is anterior cruciate ligament, posterior cruciate ligament, medial collateral ligament, lateral collateral ligament. تفتكر مين الاستراكشر اللي بيوصل الفيمر بالفيبيولا في دول؟ على طول الإجابة سهلة قوي، lateral collateral ligament. طب ليه اللاترال كولاترال ليجامنت مثلا مش الميديال لو انت يعني عايز تركز شويه؟
باختصار لما اقول لحضرتك ان الفيبيولا دي فين؟ الفيبيولا دي الاوتر سمول بون اوف ذا شانك. طب الاوتر سمول بون اوف ذا شانك دي ناحيه بره ولا ناحيه جوه؟ لا دي ناحيه بره. طب ناحيه بره يبقى انا عايز حاجه خارجه من الجنب، اهو اللي خارج من الجنب ده لازم يبقى اللاترال كولاترال ليجامنت. طب اللي هيوصل ده بالتيبيا بقى مش الفيبيولا، يبقى اللارج بيج الانر بيج بون. يبقى دول هيبقوا الاثنين اللي من جوه، الاثنين اللي من جوه دول الميديال كولاترال ليجامنت عشان حضرتك ما تنساش. اوكي، طبعا انتيريور وبوستيريور انت عارف مكانهم فين في الني جوينت. السؤال اللي بعده بيقول لي mention the site and the function for cartilages. عايز السايت والفانكشن بتاع الكارتليج. يبقى نخلي بالنا هو الكارتليج دي بتبقى مكانها فين؟ في اماكن كتير. الاماكن كتير اتحددت عندنا، متحدده في الكتاب. located usually at the tips of bones, especially at the joints and between the vertebra of the vertebral column. يبقى خلاص يبقى دي الكارتليج اللي موجوده في التبس بتاع البون وموجوده في الجوينتس، التبس اوف جوينتس، الاوتر اير، النوز بين او وهكذا، الجزء بتاع البرونكيولاي وهكذا. طب هي الفانكشن بتاعته ايه؟ ده بتتكلم عن الفانكشن بتاع الكارتليج ان جنرال. يبقى ده protect the bone against corrosion due to its continuous friction. يبقى علشان في فريكشن نتيجه للحركه بتاعه البونز ديت، يبقى عشان ما يحصلش كوروجن او ديسنتجريشن للبونز، يبقى احنا محتاج نغطيها بالطبقه اللي هي السموث transparent thin layer of cartilage. question number 20 بيقول لك عايز site and function of acrosome. طبعا الصوره دي علشان تشرح الحدوته تقول لحضرتك الاكروسوم ده موجود فين؟ موجود at the head of the sperm. طيب الهيد كان فيها حاجتين، كان فيها اكروسوم وكان فيها نيوكليس. نيوكليس كونتينز جينيتك ماتيريال 23 كروموسومز، وكمان الاكروسوم ده مهم. الحته اللي قدامك اللي لونها موف دي دي هي الايه؟ هي الاكروسوم. طب الفانكشن بتاعت الاكروسوم بيعمل ايه؟ ده سكريت هيالورونيز انزيم او هيالورونيك انزيم that dissolve the coat around the secondary oocyte that adhere by the hyaluronic acid. يبقى باختصار ده بيعمل secretion hyaluronic enzyme that dissolve a part of the ovum membrane to facilitate the penetration of the sperm. طبعا احنا بنقول عليها ovum تجاوزا، لكن هي طبعا secondary oocyte، وحضراتكم عارفين ان السكند مايوتيك ديفيجن بيحصل في وقت البنتريشن اوف ذا سبيرم. لما يجي السبيرم يعمل بنتريشن للسكند روسايت، هنا بيحصل السكند مايوتيك ديفيجن، ويتحول السكند روسايت لاوفم اند بولار بادي، and the polar body divided or the second polar body divide to produce two polar bodies. يبقى هتبقى عندي اوفم وعندي 3 polar bodies بعد كده، ودي طبعا الستيج اللي بنسميها maturation. question 21 بيقول لي choose the correct answer. Which of the following would be a logical conclusion to the Griffiths experiment on mice؟ فاكر Griffiths experiment on mice؟ بيقول لحضرتك ان الاكسبيرمنت دي الكونكلوجن بتاعها او اللوجيكال كونكلوجن بتاعها بيقول ايه؟ بيقول the rough strain of the bacteria must have mutated to become deadly، ولا the rough strain of bacteria is always deadly، ولا protein inside the bacteria must have transforming ability، ولا the smooth strain of the bacteria is not deadly except after boiling. طبعا السؤال سهل والإجابة سهلة. experiment بتاعت جريفس قالت لي ان الرف ستريند اوف بكتيريا لازم يحصل لها ميوتيشن، يعني يحصل لها بكتيريال ترانسفورميشن، يعني change into another strain of the pneumonia bacteria which is called the virulent or smooth pneumonia bacteria. لكن طبعا لما يقول لي ان الرف بكتيريا always deadly، لا هي نون فيرولنت اصلا، الرف الار دي نون فيرولنت. لما يقول لي ان البروتين تشينج، ما هو البروتين ده من جينيتك ماتيريال فمش الموضوع بتاعنا. لما يقول لي the smooth strain of bacteria is not deadly except ما هي حصل لها boiling، دي بقت dead، دي not leads to death. وبالتالي طبعا الإجابة ايه؟ طبعا أسهل نقطة أو أسهل سؤال سهل. السؤال اللي بعده will give scientific term a chemical bond explain that the combination between the nitrogen base and the carbon atom of the deoxyribose sugar. بيسأل حضرتك على الكيميكال بوند اللي بين النيتروجين سبيس والشوجر كانت اسمها ايه؟
طبعا على طول حضراتكم تعرف ان كل اللي بيتوصل بالشوجر كوفالنت بوند، كل اللي متوصل بالشوجر كوفالنت بوند. تقول لي طب والهيدروجين بونز؟ لا، ده بين النيتروجين سبيسز وبعضها، بين نيتروجين سبيس ونيتروجين سبيس، يعني بين الاي والتي 2 هيدروجين بونز، بين السي والجي 3 هيدروجين بونز. وبالتالي ما اقدرش اقول ان في هيدروجين بونز بين النيتروجين سبيس وبين الشوجر، لان دي كل اللي متوصل بالشوجر كوفالنت بوند. question number 23 بيقول لنا choose a correct answer. The structure of the opposite figure is called dots. structure اللي قدام حضرتك في الصورة دي ده دبل هيليكس ولا نيوكليتايد ولا تويستد لادر ولا هيدروجين بوند؟ بص كده، تركز كده. ده PO4 هنا، دي فوسفات جروب. ده في شوجر هنا، ده 5 كربون اتوم شوجر، ده بنتوز شوجر ده. ده هنا في حاجات فيها نيتروجين كتير، دي نيتروجين سبيس. والنيتروجين سبيس خلي بالك دي بيورين. دي بيورين ليه؟ عشان دي تو رينجز، يعني يا ادينين يا اما جوانين. يبقى معنى كده ان الرسمه اللي قدامي دي بتتكلم عن نيوكليتايد. ما ينفعش اقول دبل هيليكس عشان مفيش نيوكليتايد تاني جنبها او سترينز جنبها. ما ينفعش اقول لادر، ما دي نيوكليتايد دي يعني مونومر بس. ما ينفعش اقول دي هيدروجين بونز، ده في عندنا هيدروجين بون كوفالنت بونز وحكايه تانيه. يبقى على طول الاجابه ان دي نيوكليتايد. question number 24 بقول لك choose the correct answer. The type of nucleotide that form one turn of DNA is. عايز التايب of nucleotides اللي بتعمل one turn، 20 ولا 4 ولا 10 ولا 40. طبعا اجابه سهله جدا جدا، ان حضرتك هتقول لي على طول ان هم ايه 4. طب ليه 4؟ ده احنا قلنا ان التورن دي 10 pairs. لما اقول لك النمبر اوف نيوكليوتايدز في الوان تورن تقول لي 10 بيرز، تقول لي 20، اوكي. لكن لما اقول لك التايب اوف نيوكليوتايدز، هو كده كده الدي ان ايه ما عندوش غير 4 تايبس اوف نيوكليوتايدز، واحده فيها ايه والثانيه معاها تي والثالثه معاها سي والرابعه معاها جي وبس، ومفيش غير كده. يبقى على طول دول 4 تايبس اوف نيوكليوتايدز فورم 1 تورن ولا 2 تورنز ولا ايا كان. اوكي. الكويشن اللي بعده بيقول لي choose the correct answer. Place these vertebrae of the vertebral column in order from largest to smallest. رتب لي الفرتبرا دي من الأكبر للأقل. وبعدين بيقول لحضرتك cervical, thoracic, lumbar, sacral, coccyx. طبعا لما اجي ارتبها وبيقول لحضرتك ان الارينجمنت او السيكونس اللي حضرتك هترتب بيه دي من اللارجست للسمولست، يبقى انا هدور على اللارجست مين؟ تقول لي اللمبر، يبقى دي نمبر 3. طب وبعد اللارجست دي هلاقي الايه؟ الثوراسيك. طب وبعد الثوراسيك عشان دي لارج، وبعدين السيرفيكال مودريت. طب وبعدين هرجع لدول الساكرال والكوكسكس، يبقى ساكرال وبعدين الايه؟ وبعدين الكوكسكس. يبقى ده الارينجمنت اللي موجود الصح بتاعنا اللي هي 3 2 1 4 5. السؤال اللي بعده what are the importance of the human skeletal system. ممكن حضرتك تقول لي ايه الامبورتنس بتاعت الهيومن سكيلتال سيستم؟ مكتوبين كده في الكتاب زي ما هم، دول عايزين مذاكره، ذاكرتهم هتقولهم لي كلهم كويس، ما تذاكروش يبقى انت محتاج ان انت ايه تذاكرهم. الفايف بوينتس دول الامبورتنس اوف سكيلتال سيستم. نمبر 1 it supports the body. Number 2 it protects some of the body organs. Number 3 it helps in movements. Number 4 it provides the man with his special shape. وبعدين number 5 help in the formation of blood cells. طبعا ده السكيلتون بيعمل كده. افتكر البلاد سيلز ده كان البون مارو اللي بيعمل ار بي سيز ودبليو بي سيز وبلاد بليتلتس. فدي الامبورتنس اوف هيومن سكيلتال سيستم. السؤال اللي بعده بيقول لي choose the correct answer. joints found between the vertebra of the vertebral column dots. افتكر الجوينتس ديت كان نوعها ايه وحسب الموفمنت كانت ايه، يعني كانت unmovable ولا limited ولا very limited ولا wide وهكذا. فبيقول لحضرتك ان الجوينتس اللي موجوده في الفرتبرا بين الفرتبرا of the vertebral column don't allow the movement of bones ولا allow a very limited movement ولا allow a limited movement ولا allow a wide movement.
طبعا حضرتك لو قلنا don't allow movement يبقى بنتكلم في فايبرس اللي موجودة في سكال مش موجودة هنا. طب allow a very limited movement، هي allow a very limited movement، يبقى هو الفرتبرا او الكارتليجينس جوينتس كلها عندها very limited movement، زي طبعا الفرتبرا زي البيوبك سامفز، زي فيها بونز كتيرة كده عندنا او مش كتيرة قوي، لكن ديت عندها very limited movement. السؤال اللي بعده 28 بيقول لحضرتك the structure A of the diagram represents dots. شايف ايه كده؟ جايب لحضرتك دياجرام وبيشاور لك على الحته دي الصغيره دي اللي هم التو روز دول ال8 بونز لو انت مذاكر، فبيقول لك دي 8 تورسلز ولا 8 كاربلز ولا 7 تورسلز ولا 7 ميتا كاربلز. طبعا السؤال سهل، دي 8 كاربلز اللي هي عاملين الريست بونز دول اللي هم connected at the lower part of the radius، وما ينفعش نقول قلنا طبعا عشان بيتحركوا. السؤال اللي بعد كده برضه بيقول لي choose the correct answer. The number of bones in the human upper arm is dots. 30 29 2 1. اسيب حضرتك تقول لي النمبر اوف بونز في الهيومر upper arm is كام؟ هتقول لي على طول is 1. طب 1 بس؟ ما هو هي هيومرس بس، يبقى الابر ارم اللي عندنا ده هو الهيومرس بس، يبقى دي 1 بون. اوكي. question number 30 بيقول لحضرتك what are the functions of the vertebral column. برضو ده سؤال مذاكرة، يعني بنفتح الكتاب نذاكر الفانكشن بتاعة الفرتبرال كولم عشان نعرف نقولها. طب نبص معايا كده الفانكشن بتاع الفرتبرال كولم. number 1 it acts as a main support of the body. ده العمود اللي بيتبني عليه الجسم. it protects the spinal cord، طبعا عشان في نيورال كانال موجودة في كل الفرتبرا. هنا it helps the movement of the head and the upper body parts، كل الموفمنت جوينتس دي كلها مبنية على الفرتبرال كولم، يبقى دول 3 functions of the vertebral column. السؤال اللي بعده بيقول لي choose the correct answer. The number of bones in the human pectoral girdle is dots. عدد البونز اللي في البكتورال girdle عندنا 26 ولا 27 ولا 4 ولا 6. طبعا هتقول لي البكتورال جيردل دي كل واحده عباره عن كام بون؟ دول 2 identical halves و each half consists of 2 bones scapula and clavicle bone. طب وانا عندي البكتورال جيردل 2 halves كل واحده 2، يبقى هم على طول 4 bones. question 32 بيقول لحضرتك choose the correct answers. The structures that form the bronchioles of the lungs is dots. structures اللي بتعمل برونكيولاي عندنا برونكيولاس ده بيقول لحضرتك ده كارتليج ولا بون ولا ليجامنت ولا تندونز. طبعا حضرتك عارف ان التندونز دي بتربط ماسل ببون، طب والليجامنتس بتربط بون ببون، والبون احنا عارفينها. طب يبقى البرونكيولاي بتاعت اللانجز هي ايه؟ كارتليج على طول. السؤال اللي بعده بيقول لحضرتك give scientific term. lymphatic organs ranging from a pinhead to a seed small beans in their size. lymphatic organs اللي عبارة عن ايه؟ من راس الدبوس قد حباية فول صغيرة، دي هي بنسميها ايه؟ تقول لي على طول دي lymph node. يبقى الليمف نود، وطبعا الرسمة دي الليمف نود دايسكشن اللي حضرتك عارفها والمفروض نعرف نرسمها ونعمل ليبلز عليها. السؤال اللي بعد question 34 بيقول لحضرتك give scientific term. The infective stage of the female anopheles mosquito with the plasmodium malaria. خلي بالك احنا عندنا infective stages مهمة. اولا بنشوف الانفكتيف ستيج بتاع الفيميل انوفيلس موسكيتو، انفكتيف ستيج بتاع الهيومن بينج، والانفكتيف ستيج بتاع الار بي سيز. هنا عايز مين؟ عايز الانوفيلس موسكيتو. مين اللي بيعمل انفكشن الانوفيلس موسكيتو؟ يبقى على طول دي جاميتوسايتس. طيب خلي بالك مين الانفكتيف ستيج اوف ذا هيومن بينجز؟ يبقى ده سبوروزايت. طب مين الانفكتيف ستيج اوف ار بي سيز؟ يبقى افتكر ان السبوروزايت ده لما كان يدخل للهيباتيك سيلز كان بيخرج ميروزايتس. الميروزايتس دي هي الانفكتيف ستيج اوف ار بي سيز. اوكي، يبقى نركز كويس في السايكل بتاعه البلازموديوم ذات كوزز مالاريا ديزيز. السؤال اللي بعده 35 بيقول لحضرتك تشوز ذا كوريكت انسر.
in male mammals excretory and reproductive system share in. طبعا السؤال ده عدى علينا اللي هي اليوريثرا او اليورينوجينيتال داكت. السؤال اللي بعده بقول لحضرتك what are the achievement of each of the following scientists واتسون and كريك. فاكر واتسون and كريك دول كانوا عملوا ايه؟ دول عملوا the most acceptable model of the structure of DNA. يبقى دول made acceptable model of the DNA. وطبعا كل كلمة في الواتسون اند كريك موديل دي مهمة جدا، دي هي الدي ان ايه بتاعك السنة دي. السؤال اللي بعده ولكن choose the correct answer the structure of the object figure is. برضو احنا قلنا ان الاستراكشر دوت نيوكليوتايد. السؤال اللي بعده طبعا الاسئله اللي متكرره دي هتتعوض دلوقتي، هتيجي اسئله مكانها. 38 give reason بقول لك دي ان ايه molecule is called a double helix. الدي ان ايه مولكيول ليه بنقول عليه دبل هيليكس؟ افتكر كده دبل هيليكس علشان ده اهو because it consists of two strands wound around each other. Two strands دول twisted around each other or wound around each other in the form of turns. وحضرتك فاكر ان each turn consists of 10 pairs of nucleotides، علشان كده بنسمي الدي ان اي molecule the double helix. السؤال اللي بعده بيقول لحضرتك choose the correct answer which of the following would be a logical conclusion to the Griffiths experiment. احنا قلنا ان الروugh strain of bacteria they must have the mutated to become deadly. السؤال اللي بعده بيقول لي give reason scientists thought at the first the protein carries the genetic information. ليه كانوا بيفتكروا ان البروتين هو اللي شايل الجينيتك انفورميشن مش الدي ان ايه؟ نرجع لليونتس. الدي ان ايه اليونتس بتاعته 4، لكن الدي ان ايه الدي ان ايه اليونتس بتاعته 4، لكن البروتين اليونتس بتاعته 20. يبقى because DNA containing only 4 kinds of nucleotides. كأني عندي letters أو language دي 4 letters بس، مش هتعمل لي كل الكاركترز اللي احنا عايزينها. whereas the protein consists of or contain 20 kinds of amino acids اللي هي المونومرز of protein. So protein can produce more variation of different combinations than the DNA. يبقى اللانجوج اللي بتتكون من 20 letters هتديني variation اكتر كتير من اللانجوج اللي بتتكون من 4 letters بس. علشان كده لما احتاجنا نقول ان الدي ان ايه is a genetic material احتاجنا نجيب evidence to prove that the DNA is a genetic materials. السؤال اللي بعد كده give scientific term a strain of bacteria causing inflammation in lungs of mice and kill them. يبقى خلي بالك ده بيسأل على بكتيريا بتعمل inflammation of lungs، يبقى دي نيمونيا بكتيريا، بس كمان بيقول لك ان دي kill them، يبقى دي لازم تبقى virulent او smooth strain of bacteria، يبقى دي اسمها virulent pneumonia bacteria. يبقى virulent pneumonia bacteria causing pneumonia disease and leads to death. السؤال اللي بعده بيقول choose the correct answer the types of nucleotides that form one turn of DNA is dots. برضو احنا لسه قلنا ان التايبس اوف نيوكليوتايدز دي 4، لانه لو غيرنا وخلينا النمبر يبقى احنا محتاجين نختار 20. عايز الاشيفمنت اوف واتسون اند كريك، احنا عدينا السؤال ده. السؤال اللي بعده بيقول لك each human ovary produce an ovum each dots day. كل human ovary من دول بيطلع لي ovum كل قد ايه؟ كل 28 days ولا 30 ولا 14 ولا 56؟ طبعا الإجابة يا إما أنا أعرف الإجابة أقولها على طول وراجع الباقي، يا إما إن أنا أستبعد الإجابات اللي مش ممكن تبقى صح. طبعا 14 days دي مش ممكن. طب 28 days خلي بالك 28 days دول with the alternation of the two ovaries، يعني each ovary produce an ovum and they alternated with each other to produce an ovum each 28 days. طب يبقى معنى كده ان ده هيبقى دلوقتي هيديني اوفم دلوقتي. طب استنى 28 days يبقى ده اللي عليه الدور، ده استريح اهو. طب 28 days كمان يبقى ده اللي عليه الدور مره تانية. يبقى معنى كده ان the human ovary produce an ovum each 56 days. السؤال اللي بعده بيقول لك the opposite diagram represent an embryo sac of an angiosperm. Which cell or cells become the triploid endosperm. بص كده بيدي لحضرتك ادي عندي البولين تيوب اهي، وبعدين عندي ادي سيلز A هنا، وبعدين عندي B،
وبعدين سي وبعدين 3 سيلز دول. كأنه لما يقول لي ان تيبولنت تيوب يبقى معنى كده ان احنا قدام الميكروبايل. طب قدام الميكروبايل في 2 سيلز ايه دول؟ يبقى دول ساينورجيت سيلز. يبقى البي دي هي الايج سيل. يبقى الايج سيل دي هتعمل امبريو، بس هو مش بيسالني عن الامبريو، بيسالني عن الاندوسبيرم. يبقى الاندوسبيرم ده محتاج ايه؟ محتاج one of the two male nuclei with the two embryo sac nuclei. يبقى هنا مع ايه؟ مع سي دول عشان يعمل 3 ان، يبقى اندوسبيرم او ترايبلويد. لكن طبعا السيلز البعيدة عن الميكروبايل دول بنسميهم انتيبودال سيلز. يبقى هنا الإجابة طبعا سي دي اللي هي التو امبريو ساك نيوكلاي، هم دول اللي هيعملوا فيوجن with one of the two male nuclei علشان يعمل اندوسبيرم. طيب شو السؤال اللي بعد كده؟ طبعا هنعوض الأسئلة اللي هي كانت قبل كده. بقول لك a chemical bond explains as a combination between the nitrogenous base and the carbon atom of the deoxyribose sugar. طبعا الكيميكال بوند اللي بين اي حاجه والشجر على طول دي بنقول عليها كوفيلنت بوند. هنا في سؤال جيفريزون بيقول لك the quantity of DNA duplicate easily. ازاي كميه الدي ان ايه دي بيحصل لها دوبليكيشن بسهوله؟ نرجع لواتسون اند كريك تاني، مش بنتكلم في الانزيم اوف دوبليكيشن عشان ما قلنا ان احنا مش هنجيبها، لكن هنا هو ازاي يحصل له دوبليكيشن؟ because the two strands of DNA containing complementary bases at the sequence of nucleotides on one strand act as a template to form the other complementary strand. كأن حضرتك عندك شريطين دول complementary with each other، يبقى معنى كده ان انا محتاج ان انا اخد كل شريط اعمله template عشان ابني عليه الستريند التاني. السؤال اللي بعد كده بيقول لك what are the achievement of the Hertz and Chase of Franklin. احنا هنعدي السؤال ده، نشوف السؤال اللي بعده لان احنا قلنا من شويه. السؤال ده بيقول لك give scientific term a strain of bacteria causing inflammation of lungs to mice and kill them. هنا ممكن يبقى and kill them ويبقى virulent bacteria or virulent pneumonia bacteria، لكن لو not kill to them يبقى non virulent pneumonia bacteria، يبقى هنا kill them يبقى virulent. السؤال اللي قدام حضرتك دلوقتي بيقول لك choose the correct answer. The second meiotic division occur in lots. second meiotic division ده بيحصل فين ده؟ افتكر كده في الستيجز اللي احنا قلنا عليها بتاعة الاوجينسيس اللي كانت مالتيبليكيشن وبعدين جروس وبعدين ماتوريشن، هما الثلاثة دول بس بتوع الاوجينس. فبيسأل حضرتك ان المايوتيك ديفيجن السكند مايوتيك ديفيجن بيحصل في الجرافيان فوليكل ولا الاندومتريوم ولا الفالوبيان تيوب ولا اليوتريان كافيتي؟ طبعا المفروض السكند مايوتيك ديفيجن احنا قلنا ده بيحصل during the penetration of the sperm to the ovum عشان تتحول السكند روسايت لان اوفوم وبولار بادي، يبقى معنى كده ان ده ما بيحصلش غير فين؟ في الفالوبيان تيوب. امشي كده على الاوفم اللي هتخرج هنا finger like protrusions او projections دي هتعمل picking the ovum اللي هتخرج من الاوفري، هتمشي هنا. هتحتاج قد ايه؟ تحتاج 1 to 2 days. هي بتعيش 1 to 2 days بس اصلا، يبقى هي خلال اليومين اللي هتتحرك فيهم من اول ما نعمل بيكنج للاوفم لغايه ما تمشي، خلال يوم او يومين بقت في المكان ده. اهو المكان ده النقطه دي الفيرست ثيرد بارت اوف فالوبيان تيوب، هنا اللي هيحصل فيها فيرتلايزيشن. والفيرتلايزيشن ده بيحصل لمين؟ اللي خرجت من هنا ما كانتش اوفم يعني كانت سكند روسايت، يبقى لما يجي السبرم يعمل بنتريشن اوف اوفم هنا هيحصل السكند مايوتيك ديفيجن في الوقت ده. فهنا الاوفم او السكند روسايت تبقى اوفم اند بولار بادي، يبقى الاوفم هنا اللي هيحصل لها ايه؟ اللي هيحصل لها فيرتلايزيشن وبعدين نرجع نكمل. ما ينفعش نقول ان هو في الجرافيان فوليكل، ما في الجرافيان فوليكل طب ما هي فوليكل لسه ما فيش سبرمز، ده جوه الاوفري كمان. طب ينفع نقول في الاندومتريوم؟ لا، ما هي توصل الاندومتريوم ده احنا محتاجين 5 to 7 days عشان توصل هنا، وهي اصلا survive for 1 to 2 days، ومش بيحصل السكندري مايوتيك ديفيجن الا لما يحصل penetration للسبرم او during the penetration of the sperm. طب اليوترين كافيتي برضو الكلام ما ينفعش، يبقى على طول الاجابه فالوبيان تيوب. السؤال اللي بعده بيقول لحضرتك the opposite figure represent sexual reproduction by binary fission ولا sexual reproduction by gametes ولا asexual reproduction by regeneration ولا asexual reproduction by binary fission. طبعا لما اشوف كلمه sexual reproduction يبقى انا محتاج حاجتين، يا اما conjugation يا اما gametes.
اوكي. يبقى انا ما عنديش sexual reproduction by binary fission، دي اتشالت. طب sexual reproduction by gametes، هو الباراميسيوم ده بيعمل جاميتس؟ لا ما بيعملش جاميتس، يبقى دي كمان مش هتنفع. طب معنى ان ده single parent اهو هو اللي هيعمل division with two cells similar to each other or identical to each other، يبقى معنى كده ان ده binary fission، وما ينفعش طبعا هنا regeneration، ده unisexual كمان. يبقى على طول الإجابة بتاعتي تبقى asexual reproduction by binary fission آخر إجابة. السؤال اللي قدامنا بيقول لي give one difference between if the ovum أو if the ovum is fertilized or the ovum is not fertilized. إيه الفروق بقى اللي هتجرى أو إيه اللي هيحصل للكوربس لوتيوم إذا كانت الأوفم حصل لها fertilization أو ما حصل لهاش fertilization؟ احنا لسه قلنا من شويه ان لو حصل fertilization الكوربس ليوتيوم is fertilized، يبقى معنى الكوربس ليوتيوم ده will grow to secrete progesterone hormone that inhibit the ovulation and the at start to degenerate during the 4th month of the pregnancy. يبقى هنا مش هيحصل له degeneration غير في 4th month. لكن لما اجي هنا لو ما حصلش fertilization للاوفم يبقى هنا ده كوربس ليوتيوم will degenerate gradually. يبقى زي ما قلت لك الكوربس لوتيوم ده عينه على الاوفم، لو ما حصلهاش fertilization يبقى degenerates. طب لو حصل لها fertilization يبقى هنا grow، ولما يبقى grow يبقى يوصل maximum growth at the third to reach the maximum growth at the third month and degenerates at the 4th month due to the formation of placenta. شوف السؤال اللي بعده. give scientific term protein related to virus infected cells help for protection of the neighboring healthy cells. السؤال ده سؤال سهل موجود في الاميونيتي، بيتكلم عن بروتين بيعمل interfering للفيرال جينيتيك ماتيريال to duplicate and also interfere the virus to infect the new cells or the healthy cells، يبقى ده على طول اسمه interferon. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the menstrual cycle stopped during the pregnancy give reason. بيقول لك المنستيريال سايكل دي بتقف في البريجننسي ليه؟ عشان في بريجننسي يعني في بروجسترون عالي، يعني البيتيوتري جلاند مش تعمل سكريشن الاف اس اتش هرمون، يبقى معنى كده ان مش هيبقى في menstruation cycle during the pregnancy. يبقى due to the secretion of the progesterone hormone during the pregnancy from the corpus luteum and the placenta which prevent the ovulation process. عشان كده لو احنا عايزين ما يحصلش ovulation وما فيش pregnancy نعمل الهرمونال conditions اللي قدامنا دي، يعني نعمل increase the progesterone hormone in blood. فعشان كده بندي التابلتس اللي هي containing a synthetic estrogen and progesterone to form the hormonal condition of the pregnancy. السؤال اللي بعد كده برضو بيقول لي give reasons the menstrual cycle stop during the خلصنا احنا السؤال ده. السؤال اللي بعده السؤال اللي بعده بيقول لي which one of the following is not a component of semen. بقول لك مين في دول مش الكومبوننتس بتاع السيمنز؟ seminal fluid, epididymal fluid, prostatic fluid, pulpourethral fluid. مين الفلويد اللي هنا في دول مش بيبقى موجود في السيمن؟ تقول لي في seminal fluid، ما هو seminal vesicles بتعمل secretion لنيوتريتيف سبستانس contain fructose to feed the sperms. الابيديدمال فلويد الابيديدمس ده بيطلع فلويد، سمعنا ان الابيديدمس بيطلع فلويد، هعديها وبعدين نشوف اللي بعدها. البروستات جلاند بتعمل secretion لنيوتريتيف سبستانس feed the sperms and neutralization of the urethra. pulpourethral fluid دي البالبوريثرال جلاند اللي هي الكوبرز جلاندز برضو بتعمل secretion. يبقى الإجابة إن ما عنديش epididymis secretion هنا أو epididymis fluid، لأن الإبيديدمس just store the sperms until the ejaculation. السؤال اللي بعده بيقول لي the internal and external fertilization both dots، يعني هم هيشتركوا في ايه في دول؟ produce single cells zygote، ولا occur only among the invertebrates، ولا occur only among terrestrial animals، ولا occur only among birds. يبقى الانترنال والاكسترنال دول
الفرتلايزيشن بتاعهم هما الاثنين، دول بيدوني الاثنين، هما في كل الحالات لازم يدوني زيجوت. لكن لما يقول لي occur only among vertebrates invertebrates، لا الانفرتبريتس منها internal او external. يقول لي occur only among terrestrial animals، التريستيريال دي كلها internal بس ما فيهاش external. occur only among birds برضو ما ينفعش، يبقى الإجابة واحد. السؤال اللي بعده برضو بيقول لي choose the correct answer. For the 10 days following ovulation in a non-pregnant menstrual cycle the main source of the progesterone is dots. بيقول لحضرتك ال 10 days اللي بعد الاوفيوليشن in non-pregnant menstrual cycle the main source of progesterone is adrenal cortex ولا anterior pituitary ولا corpus luteum ولا gravium follicle. طبعا الإجابة على طول كوربس ليوتيم. كوربس ليوتيم ده هو اللي بيعمل لي السكريشن بتاع البروجستيرون هرمون، لان احنا كمان في اول 10 دايز ونون بريجننت، يعني مفيش بلاسينتا كمان. السؤال اللي بعد كده which of the following is not a components of semen. احنا قلنا خلاص ده الابيديدمال فلويد. السؤال اللي بعد كده بيقول لي all the following frolar parts are involved in fertilization and form fruit except stamen, carpels, receptacle, bract. بقول لك كل دول الفلورال بارتس involves in fertilization and form fruit except مين في دول بقى مش بتعمل فروت؟ طبعا stamen ولا carpels ولا receptacle ولا bract. طبعا الإجابة بديهية إنها bract because some flowers can produce without the presence of bract. يبقى كمان ممكن ما تطلعش، يعني مش محتاج البراكت في ولا حاجة في الفرتلايزيشن ولا الفروت فورميشن. السؤال اللي بعده برضه بيقول لي choose the correct answer in the life cycle of the angiosperm which of the following stage is diploid. بيقول لحضرتك مين في دول diploid؟ synergid cells, generative nucleus of the pollen grain, antipodal cells, nucellus. بيقول لحضرتك هنا في الانجيوسبرم يعني الفلاورنج بلانتس، هنا مين في دول ديبلويد؟ ساينرجيك سيلز دي جوه الامبريو ساك، يبقى هي وكل اللي جوه الامبريو ساك قبل الفيرتلايزيشن كلها هابلويد. طب الجينيريتيف نيوكليوس بتاع البولين جرين، الجينيريتيف نيوكليوس كانت هابلويد لان هي هتتعمل ديفيجن باي ميتوز عشان تدي 2 ميل نيوكلاي. الانتي بودال سيلز دي جوه السيلز برضو جوه الامبريو ساك، يبقى دي برضو هابلويد. لكن النيو سيلس اللي بره الامبريو ساك دي هي الديبلويد. يبقى في اللي قدام حضرتك الديبلويد هنا هتبقى النيو سيلس ده اوتسايد دي او سراوند ذا امبريو ساك، دي طبعا نيوتريتيف تيشو سراوند ذا امبريو ساك. السؤال اللي بعد كده بيقول لي برضه choose the correct answer which of the following is correct sequence of events in the pollen sacs. هنا لما تيجي نشوف السيكونس اللي قدامنا ده، سبور ماذر سيل بتعمل مايوزس تدي مايكروسبور تعمل ميتوزس تدي 2 هابلويد نيوكلاي ان جرين، ولا البولين جرين تعمل مايوزس تدي 2 جنريتيف سيلز وتيوب سيلز بير بولين جرين، ولا ال 2 هابلويد نيوكلاي تعمل مايوتيك ديفيجن او مايوزس تدي جنريتيف سيلز وبولين جرين او تبقى بولين جرين، ولا البولين جرين تعمل ميتوزس تدي مايكروسبورز تعمل مايوزس تدي جنريتيف سيلز بلس تيوب سيلز. طبعا السيكونس اللي صح اللي قدام حضراتكم دلوقتي ان السبور ماذر سيلز هتعمل مايوتيك ديفيجن، ولما تعمل مايوتيك ديفيجن هتدي المايكروسبورز الفور مايكروسبورز. 4 مايكروسبورز ديت النيوكليوس هتعمل مايتوزس ديفيجن عشان تدي 2 هابلويد نيوكلاي in the pollen grain. لكن طبعا الباقي is not accurate answer. السؤال اللي بعد كده بيقول لي choose the correct answer قريب من السؤال أعدى من شوية. بيقول لك the opposite diagram represent an embryo sac of an angiosperm which cells أو cells after fertilization give rise to the embryo plant.
طيب افتكر بقى السؤال اللي فات شبه ده بالظبط، كان بيتكلم عايز مين اللي هيشارك علشان يعمل اندوسبيرم، لكن السؤال هنا بيقول لك مين اللي هيعمل زيجوت. يبقى احنا برضو هنرجع للاستراكشر اللي قدامنا ده. الرسم بيبقى محتاج ان احنا نفهمها كويس الاول وبعدين عشان نعرف نجاوب. طبعا احنا قلنا ان دي بولين تيوب، يبقى ده الميكروبايل، يبقى دي اكسل نمبر بي، وطبعا الاي دي التو ساينرج سيلز، ونمبر سي الامبريو تو امبروساك، وطبعا انتي بودال سيلز دول. طب يبقى احنا محتاجين مين الفيدولا اللي احنا قلنا عليها هتعمل امبريو، يبقى انا محتاج الاكسل اللي هي نمبر بي دي، هي دي الاكسل اللي في النص اللي بين التو ساينرجد سيلز. شوف السؤال اللي بعد كده بيقول لي give scientific term، وبيقول لحضرتك a gland which secrete a hormone that control the metabolism especially glucose burning and energy generating process. مين حضرتك؟ الجلاند اللي بتعمل سكريشن لهرمون كنترول الميتابوليزم especially glucose burning. طبعا على طول انت تعرف ان اللي بيعمل كده هو مين؟ هو البنكرياس. تقول لي ده انا كنت فاكر انسولين، لا ما احنا في الاول بنتكلم اجلاند مش هرمون. فلما بقول دايما الساينتفك تيرم اخد بالي من الكلمه اللي اقول هو عايز جلاند ولا عايز هرمون ولا عايز تشو ولا عايز ايه. اوكي. السؤال اللي بعد كده، السؤال ده بيقول لك choose the correct answer. Study the diagram below which indicates some glands in the human body. شوف ادي جلاند اهي، وطبعا قدامك دي التيرز جلاندز، وبعدين في جلاند تانية هنا اهو، ده الفيميل ريبرودكتيف سيستم، وبعدين في جلاند نمبر 3. وبعدين بيقول لحضرتك the correct the choice these glands according to their channels is dots. بص حضرتك كده بيقول لك دي الجلاند ادي 1 و2 و3. ممكن تقول لي مين في دول اندوكراين ومين ميكسد ومين اكسوكراين. طبعا العادي في هنا بيقول لك ايه؟ ان نمبر 1 اندوكراين، ونمبر بي نمبر 2 ميكسد، ونمبر 3 اكسوكراين، ولا هي نمبر 3 هي الاندوكراين وهي الميكسد، و2 هي الميكسد، و3 هي الاكسوكراين. نرجع على طول الجراف او اللي هو مدوني او الدياجرام. طبعا نمبر 3 دي ما في بلاد كابيلاريز وفي جلاند مقفوله بتطلع لي، يبقى على طول نمبر 3 دي اندوكراين جلاند. طب والتيرز جلاندز دي بتطلع دموع بس، دي مش بتطلع هرمونز، يبقى معنى كده ان نمبر 1 دي اكسوكراين. الاوفري الاوفري ده بيطلع اوفم ويطلع الهرمونز الفيميل هرمونز، يبقى معنى كده ان دي الميكسد جلاند. يبقى انا محتاج ان الاندوكراين جلاند دي تبقى 3، يبقى هنزل في واحده من طول بي او سي، وبعدين الميكسد جلاند تبقى 2، يبقى على طول الاجابه نمبر بي دي الرايت انسر. السؤال اللي بعد كده بيقول لي compare between الانكل بونز والريست بونز. احنا اتكلمنا عن الانكل بونز والريست بونز، فنشوف سؤال تاني. give scientific term the unmovable joints that connect the bones of the skull together through its serrated tips. طبعا ال unmovable joints طبعا ده على طول دي بنقول عليها the fibrous joints اللي موجودة في السكال، ودي طبعا unmovable joints على طول. احنا عدينا السؤال ده. mention the site and the function of cruciate ligament. طبعا احنا فاكرين cruciate ligaments ده موجود في الني joints. طبعا الفانكشن دي links bones with each other at the knee joint، وطبعا determine the movement of the knee joints in one direction. طيب طيب اخر سؤال معانا دلوقتي بيكلمني عن what the achievement of Hershey and Chase. طبعا اتكلمنا عن Hershey and Chase experiment، وقلنا ان دي كانت prove that the DNA is a genetic material and the protein is not. وكانت طبعا فرانكلين دي describes the structure of DNA by X-ray diffraction. طبعا اصدقائي واعزائي طلبه الثانويه العامه، الوقت بتاعنا الحقيقه
يعني جري بسرعه، حاولنا نغطي فيه اكبر عدد ممكن من الاسئله. طبعا الوقت اللي جاي ده وقت بتاع ان حضرتك تحل اسئله كتير مش تذاكر، يعني خلاص مفيش وقت مذاكره. المذاكره خلاص انت ذاكرت وانت كويس جدا ومذاكر كويس قوي. كل اللي علينا دلوقتي ان احنا نشوف الاسئله. السؤال ده سهل، خلاص ده بتاعي سيبني منه. السؤال اللي بعده اللي بعده اللي بعده، عارف كانك انت بتراجع كل الاسئله اللي انت ممكن تكون تشوفها. طب السؤال الجديد اللي انت لسه اول مره تشوفه هو ده اللي تعمل عليه ستريس. اعتقد ده يمكن ينطبق في كل المواد، اعتقد، لانه الفكره ان انا دلوقتي بدور على الديفكتس، الحته اللي انا نسيتها، الحته اللي مش فاكراها كويس، السؤال اللي ممكن يبقى بعيد شويه او اندايركت شويه، يبقى ده اللي انا محتاج اعمل فوكس عليه او اعمل ستريس عليه. ده هيسهل لنا الامور ان شاء الله كتير، وباذن الله ربنا يوفقكم. طبعا احنا اكيد ظروف المذاكره والوقت اللي بيطول شويه والسنه اللي مش عايزه تخلص، ان شاء الله ربنا معاكم، وان شاء الله ربنا يتم السنه على خير ويوفقكم لكل اللي انتم تتمنوه. الوقت بتاعنا خلص، شكرا لحضراتكم والى اللقاء.